أعتقد أن ما يصرح به الرئيس الأمريكي دونالد ترامب يدخل في إطار الحرب النفسية للضغط على الجانب الإيراني حتى سرعة الوصول إلى اتفاق. نعلم أن هناك مذكرة تفاهم من 14 بند، 5 منها لصالح إيران، مه. وهي وهذه الخمس بنود وافقت عليها الولايات المتحدة الأمريكية. لم يتم ذكر المفاوضات النووية أو الملف النووي في خلال ال 14 فقرة أو بند. لكن اليوم الرئيس الأمريكي بيذكر بأن إيران وافقت على كل شيء، ووافقت على تسليم اليورانيوم المقصى بنسبة 60%، وإيران لم تصرح بذلك، وهي تقول سوف يكون هناك ترقيق لليورانيوم المقصب، أي تخفيض نسبة التخصيب من 60% إلى 3.67% لتصبح وقودا للمفاعلات النووية لتوليد الكهرباء. وبالتالي أعتقد أن توازن الإنهاك بين الطرفين واضح. الولايات المتحدة الأمريكية تريد سرعة إنجاز وتحويل مذكرة التفاهم إلى اتفاق قبل تجديد النصف الكونغرس الأمريكي في نوفمبر القادم بأي شهور قليلة. وإيران أيضا هي تعاني اقتصاديا من الحصار البحري الذي تم فكه الآن. هناك حصار بحري من يوم 13 إبريل حتى الآن منع إيران من تصدير أي برميل نفط، أي خسائر 500 مليون دولار يوميا. وإيران بتعاني من تضخم اقتصادي يصل إلى 70%، ارتفاع أسعار كل يوم، بطالة تصل إلى 30%، وبالتالي معاناة الاقتصاد بشكل كبير. هي تريد رفع أو الإفراج عن الأصول المجمدة، وأعتقد أن كان وفد إيراني موجود في قطر للإفراج عن 6 مليار دولار، لكن الرئيس ترامب يقول لن يدفع أي أموال لإيران، وفي الوقت نفسه هم يفاوضون في قطر حتى يحصلوا على 6 مليار دولار. أعتقد أن كل ذلك كلا الطرفين يريد هذا الاتفاق، وأعتقد أنه سوف يصل في النهاية إلى اتفاق نهائي، لأن وقف إطلاق النهار تم، لكن اشترطت إيران بأن تشمل كل الجبهات وخاصة جبهة لبنان وجنوب لبنان، نعم. ولم تعترض الولايات المتحدة الأمريكية. بالرغم من ذلك بنجد أن هناك السماح بتصدير النفط الإيراني الآن. صحيح هناك قلة في عدد السفن التي تعبر في السابق قبل هذه الحرب في 28 فبراير الماضي كان بيعبر 120 سفينة، الآن من 4 إلى 6 سفينة، أي أن هناك المفاوضات متعثرة على 3 ملفات أساسية. الملف الأساسي هو فتح أو السيطرة على مضيق هرمز من قبل إيران وفرض رسوم تسميها أن هي خدمات وإدارة مشتركة مع الجانب العماني اللي وافق أن يكون مشتركا مع إيران في إدارة هذا المضيق. أيضا الملف النووي اشترطت إيران أن يتم تأجيله إلى مراحل لاحقة، أي بعد 60 يوما اللي موجودين، بالرغم من أن هذه الحرب نشأت لغرض الملف النووي. الآن بيتم تأجيله